ولا كلشي ولا طلب الروبو. في الاول كلشي كان عنده واحد شوية ديال la réticence، ولكن ملي غتشوف الروبو دابا développé في ال privé. ونزيدكم كاع على هذه القضية اللي كتقول لي الافريقي، حنا الناس ديال تونس جاو عندنا لهنا وشافوا الروبو ديالنا وسولوه وجربوه، وجاو مع واحد le fonds monétaire français باش يشوفوا، باش يمولوا ليهم اول روبو. وراه تونس installa اول روبو، نفس الروبو ديالنا، وشراوه وداروا اول عملية جراحيه. هادو الناس ديال تونس. ودابا غادي نديروا واحد la convention بيننا وبين تونس باش تكون عندنا ال partenariat بجوج. هنا غنجاوبك على واحد السؤال سولتيني. ال directeur ديال l'hôpital ديال السنغال اتصل بيا البارح وقال لي بغا يجي عندي باش يدير convention، باش يجيو يفورميو الناس عندنا في ال chirurgie robotique، لانه عرفنا بان انطلقنا بواحد السهم و je pense غادي دابا شوية غادي يبان لك الناس كيجيو. donc هاد القضية importante. ثالثا، كان عندنا واحد الاتصال بالناس ديال ستراسبورغ اللي عندهم واحد ال centre de formation ديال ال chirurgie robotique اللي كيتسمى ريخكاد، كاين في ستراسبورغ. اتصلنا بهم وان شاء الله بحول الله غادي يكون عندنا لقاء معهم باش نحاولوا نديروا une formation اللي تكون هنا ولهيه، باش يتفورما جميع التخصصات وجميع ال personnel اللي ديال la chirurgie robotique، باش نشوفوا l'expertise. ومن هذا المنبر بغيت نسول، نقول لكم بان كليه الطب، بصفتي عميد كليه الطب الان كتوفر على الجهاز الروبو ديال المحاكاه، يعني simulateur de robotique، اللي تشرى بواحد الثمن باهظ، باش كلشي كيمشي يتفورما فيه تما في la fac. يعني jamais la première fois sur un malade، يعني كيتفورما في واحد le simulateur وعاد كيتفورما في la machine. وهاد la machine عندها واحد le complément اللي ما تقالش لكم، هو واحد le complément ديال de formation اللي ماشي على المريض، اللي كيدار على les maquettes، باش عاد الواحد كيدوز للمريض. و la formation ديال التخصصات كلهم، درنا la formation ديال هاد الروبو في مدينة كوريا، مشينا ليهم في ثلاثة التخصصات مشينا كاملين تماك وجلسنا لمدة 3 اسابيع ولا اسبوعين وشوية عند الناس ديال كوريا الجنوبيه، اللي هما وصلوا ل 12 ال robot installé عندهم و exportاو شي خمسة ولا ستة ديال les pays. هادشي علاش le robot اللي خدينا c'est un robot اللي qui est sécuritaire و qui est de renommée mondiale، وراه غادي في واحد الطور باش يمشي. دابا راه كاينين ثلاثة غيت installاو في l'Europe و l'Afrique، راه بدات بتونس، بدات بينا وعاد من بعد تونس، ودابا je pense السنغال حتى هي راه باغية تمشي في هاد القضيه. ثانيا، حنا كاع المتخصصين، كاع الاختصاص اللي فيه الجراحات البوليه، الجراحة ديال المسالك البوليه، الجراحة ديال l'ORL، ديال الاذن والحنجره، الجراحة ديال الصدر، والجراحه الباطنيه، والجراحه ديال النساء، هاد كاع هاد الجراحين كلهم منخرطين. والان جا عندنا حتى جراحه القلب، حتى هو قال لك بان غيدخل معنا في هذا ال projet. donc راه غادي نفورميو ال personnel ديالو في الكليه، ومن بعد ديك الساعات خصو يبدا جراحه القلب بالروبو، لانها في ال rétrécissement mitral كتعطي واحد النتيجة احسن من الجراحة العاديه.